السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. وهذا الفيديو ان شاء الله غيكون على الباست بيرفكت سيمبل اللي هو نوع من انواع الباست. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا الفورم ديالو، لا فورم ديال الباست بيرفكت سيمبل، اليوزز يعني فوقاش كنستعملوا الباست بيرفكت سيمبل، وحتى الاكسبريشنز اللي كنستعملوا معاه، يعني بعض العبارات اللي كنستعملوا فاش كنجيو نخدموا بالباست بيرفكت سيمبل، وبعض الامثله. وبالنسبه لهذا الدرس راه كيتحط في الوطني وكتكون غالبا عليه نقطه، لهذا خليكم معايا في الفيديو ان شاء الله. اول حاجه غنبدا بها بالنسبه للباست بيرفكت سيمبل هي الفورم، يعني القاعده ديالو هي subject، يعني I you he she it we they plus had الverb to have في الباست سيمبل، had بالنسبه للبوزيتيف فورم وhadn't بالنسبه للنيجاتيف فورم، بلاس باست بارتيسيبل بالنسبه للباست بارتيسيبل ديال اي فيرب خاصو يكون محفوظ. والاساتذه راه كيعطيو سام ليست، كيعطيو دي ليست ديال الباست بارتيسيبل ديال الفيربس خاص يتحفظوا بالنسبه اللي بغى يجاوب بطبيعه الحال. subject plus had or hadn't plus past participle. بالنسبه للكويستشن، الا بغيتي تطرح سؤال موظفا هاد الباست بيرفكت سيمبل، غير كتانفيرسي، كترجع هاد ولا هادنت هي الاولى، وعاد كتحط موراها السابجيكت، وعاد الباست بارتيسيبل كيبقى في بلاصتو. الحاجه الثانيه اللي كاينه هي اليوزز، يعني فوقاش حنا كنستعملوا هاد الباست بيرفكت سيمبل. we use the past perfect simple to describe an action that happened before another one in the past. يعني حنايا كنوظفوا الباست بيرفكت سيمبل باش نوصفوا واحد الحدث، واحد الاكشن ولا واحد الايفنت اللي وقع قبل واحد الحدث اخر في الباست، بجوج بيهم وقعوا في الباست ولكن واحد قبل واحد. بالنسبه للفيرست اكشن كنوظفوا الباست بيرفكت سيمبل، يعني هذا subject plus had plus past participle. بالنسبه للسكند اكشن كنوظفوا الباست سيمبل، يعني كنحطوا الباست سيمبل ديال الفيرب عادي. بالنسبه للاكسبريشنز يوزد، بالنسبه للعبارات اللي كنستعملوا فاش كنجيو نوظفوا الباست بيرفكت سيمبل، كاين before after كاين بيناتهم واحد الفرق غيبان في الاكزامبل. كاين when by the time as soon as by 2000s for example, since for و too many expressions. كنوظفوا بزاف ديال العبارات غالبا كيجيو في الاول ويمكن يجيو في الوسط. المهم حنا دابا قلنا الفورم subject plus had plus past participle، قلنا اليوزز فوقاش كنستعملوا الباست بيرفكت سيمبل باش نوصفوا واحد الحدث اللي جا قبل واحد الحدث اخر في الباست، وقلنا الاكسبريشنز used before after when by the time as soon as by 2000s since for. بالنسبه للاكزامبلز، اول اكزامبل عندنا هو بالنسبه ل before John had already done his homework before he came to school. هنا كاين جوج احداث. جون صوب التمارين ديالو وجا للمدرسه. جون صوب التمارين ديالو before يعني قبل ما يجي للمدرسه. حنا قلنا من قبل ان الفيرست اكشن كنستعملوا فيها الباست بيرفكت سيمبل، عليها قلنا جون had already done. already يعني ديجا كما كنقولوا. جون had already done، هنا استعملنا الباست بيرفكت سيمبل. الباست participle ديال الverb to do هو done. John had already done his homework before he came. استعملنا الباست simple ديال الverb to come. He came to school. John had already done his homework before he came to school. Second example for after. بالنسبة ل after يعني العكس ديال before. Max watched TV after he had written his essay. ماكس تفرج في التلفازة من بعد ما كتب ليسي ديالو. شنو الحاجة اللي وقعت الأولى، يعني الفيرست اكشن اللي كنستعملو الباست بيرفكت سيمبل، هي أنه كتب ليسي ديالو. he had written his essay، ومن بعد عاد شاف التلفازة. لهذا قلنا ماكس watched TV، استعملنا الباست سيمبل لأن هذه هي second action after he had written his essay، يعني من بعد ما كتب ليسي ديالو.
اللي هي الفيرست اكشن. بالنسبة للثيرد اكزامبل بالنسبة ل when ولا by the time. When by the time Dave arrived we had already finished the reading assignments. ملي يعني عندما أو كما كنقولوا بالدارجة ملي جا ديف ملي وصل we had already finished the reading assignments كنا ديجا سالينا واجب القراءة. يعني شنو الحاجة اللي وقعت هي الأولى هي أننا سالينا واجب القراءة، والحاجة اللي وقعت الثانية هو أن ديف جا. when ولا by the time Dave arrived هذه second action اللي هذا استعملنا past simple. Dave arrived we had already finished the reading assignments كنا ديجا سالينا واجب القراءة. had already finished هو past participle ديال الverb to finish، وهذه هي first action اللي قلنا كنستعملوا فيها past perfect simple. بالنسبة للfourth action fourth example as soon as اللي كتعني بالعربية بمجرد ما. They flew to London as soon as they had heard about their father's death. يعني سافروا أو طاروا لندن بمجرد ما سمعوا خبر وفاة الأب ديالهم. شنو الحاجة اللي وقعت الأولى هي أنهم سمعوا خبر الوفاة، لهذا قلنا they had heard about their father's death. سمعوا خبر الوفاة وعاد مشاو لندن. They flew to London as soon as they had heard about their father's death. بالنسبة للمثال الخامس هو by 2000s. By 2000s Mr. Ford had already got retired. يعني في سنة 2000 Mr. Ford كان ديجا خرج تقاعد. had already got retired. بالنسبة ل last example المثال الأخير هو since ولا for. مثلا I met Nadia yesterday. We hadn't seen her since 1987 أو for 20 years. I met Nadia. أنا تلاقيت نادية البارح. I met Nadia yesterday. We hadn't seen her since 1987 ولا for 20 years. شنو الحاجة اللي وقعت الأولى هي أننا ما شفناهاش من 1987 ولا ما شفناهاش 20 عام هادي، والبارح عاد تلاقيتها. هذه هي لا ديفيرونس اللي كاين. الحاجة اللي كاينة هو أنه خاصك تفرق بين الحاجة اللي وقعت أو الحدث الأول والحدث الثاني، باش إلا كان الحدث الأول first action غتستعمل past perfect simple والsecond action غتستعمل past simple، وهاد العبارات راه كيتعاودوا. المهم هذا كان هو الفيديو ديالنا، وإن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله. ولا عجبو الفيديو ما ينساش يخلي لايك ويبارطاجي الفيديو مع الناس اللي كيقراو معاه ولا شي واحد اخر. واللي بغى يطلب مني شي حاجه ما ينساش يخلي لي كومنت لتحت، يخلي لي تعليق، او لا يصيفط لي ميساج في صفحه الانستغرام، راني خليت اللين ديجا قبل. والسلام عليكم.